السلام عليكم. نتواجد الآن بضاية عوا التي تقع بين مدينة إفران ومدينة إموزار. خليكم معنا. هذه هي ضاية عوا، ولما تنقولوا عوا كنعنيو بها واحد نوع من الطيور. نظرا لقلة التساقطات المطرية أي الجفاف، الماء ما بقاش في هاد البحيرة اللي هي سميتها ضاية أو ضاية عوا. هاد الضاية كانت كتستقطب واحد العدد السياح على المستوى الداخلي اللي كانوا كيجيو كيدوزوا واحد الوقيت ممتع، لكن التساقطات المطرية الأخيرة كيف كتشوفوا يعني ناض العشب وأصبحت مرعى لواحد العدد ديال الأبقار والأغنام كما تشاهدون.